وين صارت الجريمة؟ جوا، جوزها لاختي نزل فيها خبيط بده يقتلها. دخيلك دخيلك شحطني وقفل الباب، ما في حدا. قفل الباب؟ منخلعه. لا دخيلك يا شو هدول. لحظة، هيدا صوت اختي؟ ايه. ما فينا نخلع الباب. لك ليش؟ تقبريني حبيبتي، نحن معودين نوصل من بعد ما تكون حصلت الجريمة. كيف؟ ايه تقبريني، مش صاير انه نوصل قبل ما تكون حصلت الجريمة. هلا حظك حلو انا جيت هلا، هلا اذا فت وبعد ما قتلها، ايش بعمل انا؟ ايش بعمل؟ بضيع. لحظة لحظة، حظك حلو. قوصها هيا، قوصها، يلا نخلعه. بوم اكشن! قتلت اختي يا حيوان! طيب ما تواخذينيش مدام، ما تواخذينيش، انا رح استأذن، رح انطرك برا. اذا لوين شو تضرب هيدا خيي؟ هلا بيقتلوا لخيي كمان. دخيلك يا شو إذا بتريدي مادموزيل ما تحطينيش بظروف مانيش قدها، ما تحطينيش بظروف ما بعرف اتصرف فيها. إذا بتريدي بس حدا منهم يقتل الثاني، ها تكرم عينك، يكرم هالوجه الحلو، بتندهي لي أنا ناطرك على الباب. عشو بتستعجلوا وتدقوا للأمن وبعد ما وقعت الجريمة؟ شعب غشيم. يلا ناطرك بس يقتلوا قليلة. ايدك عني يا كلب.